على اساس ابوكم زعل. الله ابوكم. يا ابي ابوكم منا الي؟ لا منا الي. من اسود الي تختار منا. شنو الزواحف؟ زواحف مو تقول مع زحف مثل انا ابو الزاحف تمساح. لا انا مو على نفسك، ما عندك حجه تمشي بيها؟ لا والله عندي سيارة جار. حبيبي روح الماما. ماما نايمة هسه. يا ماما يا دادا يا عمو الرقم. يا رقم تريد؟ ثلاجه؟ يا عندي رقم الماطور. والله جديد. ابو الكوب عندي. هذا بكم شيء ما بدي، وهذا اللي اخذنا ناخذ علامة. خلي نروح نراقب. باعي. هاي شلون نتحارش بيها. هذا الابيض. باعي الاسود. انت اللي تتحارش بنات. ما عندك اخوان؟ لا ما عندي اخوان. تعال تعال علي الزواج. تعال تعال. اوه شنو الزواج؟ بنات قامت تسحب علي؟ اي ليش لا؟ تعال هاك هذا رقم بارتك. لا لا لا. تعال انت المستفاد يعني زعفه وانت المستفاد. تعال ابو الاسود تعال تعال. اقول له لا.